ودي هريرة إن الركب مرتحل، وهل تطيق وداعا أيها الرجل؟ غراء فرعاء مسقول عوارضها، تمشي الهوينا كما يمشي الوجه الوحل، كأن مشيتها من بيت جارتها مر السحابة لا ريث ولا عجل. تسمع للحلي وسواسا إذا انصرفت، كما استعان بريح عشرق سجيل. ليست كمن يكره الجيران طلعتها، ولا تراها لسر الجار تختتل. يكاد يصرعها لولا تشددها، إذا تقوم إلى جاراتها الكسل. إذا تعالج قرنا ساعة فترت، واهتز منها ذنوب المتن والكفل. ملء الوشاح وصفر الدرع بهكنة، إذا تأتى يكاد الخصر ينخزل. صدت هريرة عنا لا تكلمنا، جهلا بأم خليد حبل من تصل. أن رأت أرجلا أعشى أضر به، ريب المنون وظهر مفند خبيل. نعم الضجيع غداة الدجن يصرعها، للذات المرء لا جاف ولا تفيل. هركولة فنق ترم مرافقها، كأن أخمصها بالشوك منتعل. إذا تقوم يضوع المسك أسورة، والزنبق الورد من أردانها شميل. ما روضة من رياض الحزن معشبة، خضراء جاد عليها مسبل هطيل. يضاحك الشمس منها كوكب شريق، مؤذر بعميم النبت مكتهل. يوما بأطيب منها نشر رائحة، ولا بأحسن منها ازدنى الأصل. علقتها عردا وعلقت رجلا غيري، وعلق أخرى غيرها الرجل. وعلقته فتاة ما يحاولها، من أهلها ميت يهزي بها وهل. وعلقتني أخيرا ما تلائمني، فاجتمع الحب حبا كله تبيل. فكلنا مغرم يهزي بصاحبه، ناء ودان ومحبول ومختبيل. قالت هريرة لما جئت زائرها، ويلي عليك وويلي منك يا رجل. يا من يرى عارضا قد بت أرقبه، كأنما البرق في حافاته الشعل. له رداف وجوز مفأم عمل، منطق بسجال الماء متصل. لم يلهن اللهو عنه حين أرقبه، ولا اللذاذة من كأس ولا الكسل.